لا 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 لا، مستحيل مستحيل حبايبنا. شفتوا معي كيف يا شباب؟ ركز معي، عن جد انا دايخ، انا دايخ فوق حوالين هذا ال shotgun يا شباب، انا دايخ دايخ، ما بعرف شو عم بيصير حبايبي. هذا ال shotgun يا شباب جاي من كوكب، عن جد من كوكب ما اعرف من وين معلم. شوفوا الضرب والدبل شباب. طبعا انتم كثير اكيد اكيد ركزوا معي، اكيد كثير منكم منتظر ليشوف هذه السمات شباب، لانك داخل بهذا المقطع متحمس لتشوف يا اخي ليش عليكم سمى هذا ال shotgun من اقوى ال shotgun شباب بلعبه Free Fire. طول بالك انا بقول لك ليش، بس قبل ما اقول لك كل شيء صلي على النبي الله يسعدك حبيبي. ولا تنسوا حبايبنا الكرام اذا مش مشترك بالمقطع انزل اشترك، ولا تنسى تفعل زر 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 يا اخي انا متحمس كثير يا اخي. زر الجرس معلم، وبس زر الجرس وال like وكل الاشياء، لانه معلم let's go يا اخي. هذا كذا خلص يا اخي، خلص معلم هيك. تعالوا شوفوا شباب، ركزوا معي هون، ركزوا معي شباب من اول وجديد شباب. السمات تبع هذا ال shotgun، يا سلام على البربر. لك شو ها؟ what is this معلم؟ هذا شب انا طبعا شفتوا السمات مو هيك؟ ضرروا بعد الاطلاق. هذا يعتبر شباب اول shotgun بلعبة Free Fire موجود فيه الضرر والسرعة بنفس الوقت. طبعا شباب بتعرفوا كتير لما يكون السلاح فيه ضرر wow وسرعة بنفس الوقت، خلاص معلم خلاص ما في يعني شباب كانك عم تلعب بال مثلا ال SCAR ال Titan. شباب ال SCAR عندنا ال SCAR فيه، عندنا ال SCAR Titan تمام، عندنا ال AK عندنا كان ايام زمان طبعا بحكي على من دون اسلحة متطورة، عندنا كان ال AK شباب كنا نقول هي AK Dragon تمام. بس الان شباب عندنا البربر، طبعا في اسلحة ثانية معلم نسيت حبيبي والله، بس ولكن هذا البربر شايف فيه ضرر وسرعة، يعني خلاص معلم خلاص، يعني عن جد اشي بلوس. طبعا شباب الان كيف رح نحصل هذا السلاح شباب؟ لازم نهون معنا طبعا. انا بغير ال server شباب، طبعا راح ينزل ال skin اكيد هلا الايام الجاي. okay حبايبنا انا برج يعني يشبه برج ال token okay، بس ولكن شباب هون عندنا الشيء اللي ما فهمته الصراحة بهاللعبه تمام، هذا الحدث انه هيك سلاح قوي حاطينه طلع طبعا هون مكتوب هون 5 token تمام، طبعا بتعرفوا 5 token بنحصل على السلاح، بس ولكن لا معلم هذا السلاح مو موجود بالماكينه على اليمين، ممكن تحصل عليه مباشرة يعني مثل ما انتم شايفين، يعني ممكن احصل عليه هون بهالمكان الموجود هون تمام. بس ولكن في سلاح ثاني بربر ثاني شباب لونه اصفر فيه هذا معدل السرعة والدقه تمام. طبعا نزلت لكم مقطع شباب موجود، راح انزل لكم الرابط تحت بالوصف شباب، جربت فيه ال shotgun ات اللي يشبه هذا ال shotgun هذول، في سلاحين ثلاثة، في ثلاثة اسلحة لا ايه ثلاثة. نزلت لكم مقطع شباب على قناتنا اليوتيوب، رح احط لكم رابط تحت شباب عشان تشوفوا الثانيين اللي مثل جربت هذا والى اخره. بس ولكن شباب اليوم معلم ما يهمنا شيء يا اخي، بدنا ناخذ هذا الموجود معلم. طبعا طولت كثير، طولت كثير بالمقدمة هاي. let's go، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبلش نضرب معلم لانه قلت طولت كثير عليكم. let's go، شو يطلع ان شاء الله نشوف حظنا معلم، شو يطلع لنا معلم اول، هي ترى بيطلع لنا اول لفه ولا لا؟ لا طبعا راح يطلع لنا شباب هذا ال shotgun. اوبا ولا هول قريب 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 يلا. هول اول token معلم، اول token شباب. روح ليكو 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 جنبه، يا الله جنبه جنبه شباب جنبه ال token. يا اخي ما بدي هذا، ما بدي هذا، بدي ال shotgun معلم، ما بدي هذا. مش اول 5 مبنية. اوه انا حتى فيه skin ات هون جديدة والله، شكل هال skin ات جداد شباب بنفس الوقت. هال skin ات هذول معلم عن جد يعني شكلهم جديد كمان هون هذول، والله ما بعرف يا اخي عجب هذول ال skin ات يعني يجوا مع ال shotgun هذا ولا كيف معلم؟ حبيبي والله. okay نضرب نكمل معلم، let's go. هول حصلت هذا الارنوب معلم حبيبي والله. okay نتكلم ان شاء الله يطلع لنا shotgun معلم. يا اخي مرة ثانية token، token ثاني معلم، ما بدنا ال token يابا. اول مرة يا شباب ما بطلب ال token، يعني اول مرة، الاول مرة يا شباب انا ما بطلب، ما بدي token، انا ما بدي token يا اخي، انا بدي ال shotgun هذا يا شباب please معلم. يلا let's go. يا اخي شو بدنا في هذا؟ شو بدنا في هذا يا زلمة؟ بدنا ال shotgun، ال shotgun لا ما بدنا. okay خلينا نعمل واحد هون، نجي لهون. okay تعال نجي لهون، ناخذ هدول، ناخذ هدول كمان، ناخذ هي كمان، وبنفس الوقت شباب هون يعني حاطين هالثلج الخضراء معلم، صراحة غريبة عجيبة هالثلج معلم. okay نلف. اوبا جبنا ابو البر بر عيلك شوف وال يا لطيف، انفجار الحارق، انفجار الحارق، انفجار الحارق. انا ما بعرف ليش عم بعيط، بس ما بعرف ليش معلم هذا ال shotgun يعني لك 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 لك. طب خلص، طب خلص خلص، خلي الوضع relax شباب، خلي الوضع relax شباب، لانه يا اخي شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد يا زلمة؟ nice معلم، nice. جبنا هيك بكون جبنا ابو ال shotgun معلم. طبعا هذا ال shotgun شباب ما راح نجربه، ما راح يهمنا كثير لانه ما بيهمنا معلم، لانه نزلت لكم مقطع على اليوتيوب شباب، روحوا شوفوا معلم. الان شباب حان وقت الجد. لا ول خفت يا الله، خفت ليكون روحوا يا زلمة، روحوا ولا شيء. تعال هون، والله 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 كنت عامل حامل هيك حصول بشكل سريع. يا اخي تعالوا كلك مع الخصم معلم، تعالوا نجيب نفتح البكجات معلم كلياتهم هدول هالمرة. روح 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 معلم، روح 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 معلم روح. ايه طمانو يا بعد قلبي هذا ال shotgun. يا اخي تفرج هون شو ول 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 ول. تعالوا هون معلم، تعالوا نجي لهون، فرجوا معلم. يا اخي عن جد شيء بخوف يا اخي. okay خلينا ندخل نجربه، اكيد نجربه. okay هيك بيكون دخلنا على التدريب يا ساتير. okay let's go شباب. نجي لهون، نجي لهون اكيد، نجي لهذا نشوف هذا البربر معلم. ول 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 شي معلم. لا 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 لازم اعملكم zoom معلم. فرجوا شباب، فرجوا الكواكب معلم، كواكب، تحس كواكب خلفك يا لطيف. oh my God معلم يا لطيف. خلينا نشوف شو معلم، شو الضرب معلم كيف. ول 17 18 يا سلام باللوز. okay هلا شباب رح ندخل نجربه اكيد. okay شوف شكله باللعب معلم، شوف لا يا زلمة. تعالوا نروح نشوف شباب، تعالوا ندخل نشوف شباب، نجرب هذا البربر معلم. يا اخي ضرروا السرعة شباب، ضرروا السرعة. بتعرف شو معناتها كيف؟ قول لي. تعال هون تعال نشوف هذا جميل. لا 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 طول طول معلم، طول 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 بلا طول لاعب. ول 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 وين هذا؟ وينه وينه؟ قول لي يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي. هات لا شوف معلم، هات لا شوف، هات لا شوف وين الناس، هات لا شوف هذا معلم. ابلع ابلع. اوبا ويلي كفو شاب. هذا شوف هذا معلم. لا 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 راحت والله راحت. لا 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 قول لي طول بالك. عم بمشي ورا الحيط هذا، يلا مش ورا الحيط شباب. طبعا في lag بهذا ال server شوي شباب، مو بال server يعني مزبوط. okay بس ولكن تعالوا ابلع. شفت ال headshot معلم، ابلع يا والله. ضربه معلم، ضربه، لا ضربه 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 بموت معلم. هذا جميل. تعالوا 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 ابلع. لا لا P 14 P 14. قول لي قول لي لك شفت كيف ول يا زلمة. تعالوا تعال تعال تعال. oh my God معلم. ابلع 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 ولا يا لطيف شو عملت فيهم معلم احمر اللوني. طبعا شباب اول شيء معلم ما كانت ايدي محمياني، بس والله ايدي صارت تحمى اكثر واكثر. بدنا نشوف وضعنا. تعال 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 ابلع هي يا زلمة شو عمل فيها. يلا ورا علي. تعال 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 عشان نعمل حركة. قول لي لا كيف ما مات؟ كيف ما مات معلم؟ لا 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 سرقوا لي اياه، سرقوا لي اياه هذا والله. ذاك معلم. تعالوا تعال افرجيك، تعال افرجيك، تعال افرجيك يلا، تعال افرجيك، تعال تعال تعال. هذا واحد هون. لا لا شوف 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 يلا يا زلمة. بنادم بال MP 40 معلم. انا بلعب على ال one shot، لازم كنت ابربره هذا. تعال هون، تعال تعال هون، تعال تعال افرجيك والله راح افرجيك. تعال هون، تعال تعال هون والله انا بفرجيك. تعال هون، تعال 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 هون، تعال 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 تعال. ابلع ابلع ابلع. لك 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 عم يدخل ورا الثلج. يلا عم يخترق الثلج يا معلم. ابلع. اوه لا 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 ابلع انت كمان. اوه يا سلام يا اخي، نار وشرار، نار وشرار الشباب، نار وشرار. هذا يعتبر خلاص شباب، هذا خلاص معلم. دائما بنقول الاقوى شيء لما الاسلحة السمات لما يكون فيها damage وسرعة معلم. damage وسرعة. لا ما اتفقنا يا معلم. لما هيك لا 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 ما لا لا هذا بيلعب one shot. هذا معلم هذا بيعجبني، هذا بيلعب one shot، هذا بيلعب one shot. تعال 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 قول لي قول لي اهرب عليكم. قول لي ابلع ولا دبدوب. كنت راح اعمل حركة الرقص ولكن ما خلاص خلاص شباب، خلاص بكفي بكفي يا اساطير، بكفي حبايبي، بكفي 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 بكفي. خلاص شباب تعبت تعبت يا اخي، تعبت يا اخي الصراحة. يعني ما اعرف شو بدي اقول لكم يا شباب، اشي باللوز. حتى بالكم معلم شو عم يعمل فوق، احلى بالكم معلم حبيبي والله. so ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، الله يسعدكم يا رب. هيك بيكون انتهى مقطع اليوم يا اساطير. ان شاء الله عجبكم المقطع حبايبنا، لا تنسونا بزر ال like وال share والمشاركة ولا share الصورة يا حبايبنا. okay لوز اللوز، وبتمنى كل اسطورة حبايبنا، الله يسعدكم يا رب. تعطونا رايكم تعليقات okay، واذا تحبوا تشوفوا ال shotgun ات الباقية الشباب راح موجود، اكيد راح يكون موجود المقطع هون ولا هون ولا بالزوايا. okay شوفوا المقطع شباب، باقي shotgun ات، اعطونا رايكم بالتعليقات. اشوفكم على خير، السلام عليكم وجمعه مباركة عليكم.